نتابع اللاعب الشاب حيدر علي، لاعب فريق الكرخ، شقيق نجم منتخبنا مهند علي، وجه رسالة له ولنا عوده. اسمح ان اكون امثل المنتخب العراقي واخدمهم، وان شاء الله اكون فد اضافه كبيرة للمنتخبات الوطنية في المستقبل القادم. شنو الرسالة اللي ممكن توجهها لمهند علي ميمي، انت كاخ وكداعم لميمي؟ ان شاء الله هو كل تقصير ما به، ان شاء الله يكون هو العنصر الاساسي للمنتخب القادم. ان شاء الله يصعدنا كاس العالم هو وكابتن ايمن وعلي الحمادي، ان شاء الله يرجع بالسلامة. ان شاء الله نصعد كاس العالم، وخلال المباراتين القادمتين اندونيسيا والسعودية ان شاء الله، انا اقول من هاي اللحظة راح يغلبون، ان شاء الله راح يصعدون كاس العالم. انا اتمنى العب مع مهند بالمنتخب او كان بالنادي.